بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خواتاتي، مساء الخير عليكم. كي عشيتو كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا غاية. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافية. اليوم كما كنتم تشوفوا شاركت معكم القضيان هذا، رحت شريت قضيان هكا تاع واحد السيمانة ولا هي، شاركت مع خواتاتي هنايا. هنايا نبدو بسم الله. الحاجة الاولى اللي كنت شريتها هنايا، شريت هذا الخبز، شريت هذا الخبز السوري، ها ولا هذا الصغير، هذه فيها 6 دير 4005. وهذا تاع الطورتيه يدير 21 mille. هذا بنين، شوفوا goût fromage، ذوق تاع الفرماج يجي بنين علامة. شريت هادو زوج. هنا شريت السكر اللي راه هادو اليامات راه داير شوية الضجة، راه شوية ناقص، ما راهش مقطوع بصح راه ناقص شوية par rapport زعما، بصح ال prix تاعه حتى دروك مازال كيما هو، راه يدير 9000. شريت انايا هنا ربعه كيما كتشوفوا هنايا. كاين اللي يعطيك حتى الربعه maximum زعما ربعه، وكاين اللي زوج. هنايا شريت الزيت، شريت البيدو تاع الزيت هذا تاع 5 يدير 65000. هنا هاد الريحة لقيناها promotion، هادي شراها راجلي، لقيناها promotion دير وقيله 20000، 20000 normalement. هنا شريت paquet تاع الملح يدير 5500، 5005. قالوا تاني شي الحاجة اللي هي جاية ورقات ودرت لي هذا الكاطو، المهم كاطو هكا تاع الصغار، هذا يدير 4005 الوحدة. شريت زوج، دوك نحط اختها هي اختها معاها، شريت لهم زوج. هذا الفرماج هادو زوج يديروا فيها 20 دير 35000، 35 ولا 37، 35. فيها زوج، بصح كي قلت لكم دائما نقول لكم كتشرو زوج هكا راكم رابحين واحد 1000 ولا، بصح معليش غاية. هذا الدهان هنايا sole، ال prix تاعه دوك نشوفه لكم دقيقة. هنا الدهان يدير 17500، 17500. وهنا القهوة هذه دير 21000. هنايا الفرماج هذا نشري هنا نديره في la soupe، يدير 16000. هذا تاع تشيزي، هذه صغيرة، دوك نوريها لكم كي تجي. هيا لا انا قلت لكم كي ندير la soupe تاع الخضرة نديره. هذا flan يدير 4000 تاع نواره. هذا هنا الياغورت، كاين هادوك ربعه يديروا 8000 وهادو 6 يديروا 18000، وانتم طلعوا الحساب. هذا المهم اللي يجي ممزوج يدير 18000، تسمى طيح لكم 2000 وحاجه، وهذاك ال orange 2000. هنايا شوية تاع المقلشات، هنايا شوية تاع الزيتون. اللي موالفين يشوفوا الفيديوهات تاوعي تاع القضيان على بالهم باللي نموت على حاجة اسمها هذا الزيتون، هذا ال mélange. هنايا شريت هذا شوية كيما هكا، هنا كل وحده ال prix تاعها. هذا وقيله 16000. شوية cornichons، شوية الزيتون هذاك coupé باش بغيت ندير سلطة تاع الروز. هنايا شريت ثاني شوية غازوز. هذا قضية كما قلت لكم في العنوان تاع ال vacances، تاع السيمانة تاع vacances ولا. هنا شريت الغازوز هذاك يدير بونا، هذيك دير 8005 وافري دير 10000. هنايا كملنا القضيان هذاك الاول اللي حطيت لكم prix تاعه في العنوان. وهنايا شريتهم من جهة واحدة اخرى هادو الصوالح اللي تشوفوا فيهم دروك. شريت هذاك الشامبو تاع فينيس يدير 12005، وشريت هذاك الفليتوكس هذا يدير 23000، والصابون هذا صابون ريحه باش نغسلو يدينا، هادو ربعه يديروا 26000. وشريت حاشاكم الساشيات هادو تاع la poubelle يديروا 21000. المهم هذا هو القضية تاعنا. شريت ما شاركت معكم قضية، رحت قضيت البارح، شريت شوية حوايج كانوا خاصين. بالنسبة للسكر كما قلت لكم خواتاتي ما راهش، راه ناقص، بصح نتوما ديروا حساباتكم. المهم ان شاء الله كما قلت لكم تكونوا استفدتوا معايا. تهلاو في رواحكم، نتلاقى بكم في فيديو جديد من الفيديوهات تاع العطلة، والسلام.